أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آيات لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدلهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا عذاب بما كنتم تكفرون। सातवां पारा 8 से 9 रुकू की तिलावत मैंने पढ़ी। अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे और अगर पढ़ने में कोई गलती हो तो अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाए और पढ़ने सुनने वालों को अल्लाह पाक इसका अजर अज़ीम अता फरमाए और अल्लाह ताला हमें नमाज की पाबंदी के साथ सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।